ها يا شيخ غليص، ما ودك حمدة؟ ليش أنا هنا؟ لأجل أشوف وجهك؟ خلها تنزل. حمدة ما تنزل يا شيخ، حمدة تدلل وتقول غليص لزوم يقضب بيدها. ابعت غادي. غليص، هلا يا بعد عمري. هلا هلا يا بعد عيني. هلا يا غليش، هلا. أظن إنك خدعتني.